قنوات MBC و UTV لا زالت تسيء للمجتمع الجنوبي وخاصة الشيعي. وبمسلسل الكاسر يعرضون كل شخص جنوبي ويرتدي الزي الجنوبي والعقال هو شخصية تافهة وتعبانة. اسمع، خل اقول لك هذا الشيء: من صارت ثورة العشرين عقالنا كان هو الثائر وعقالكم كان خانس، ومن اجى هدام عقالكم كان وياه بالسلطة وعقالنا كان بالهور يجاهد، ومن دخلوا الامريكان كان عقالكم بيد الجنرال الامريكي، اما عقالنا فكان واقف بوجه الدبابة، ومن دخل التنظيم عقالكم كان منقسم قسمين، قسم شارد الاربيل والقسم الثاني منطي زوجته للامير، بينما عقالنا راح يركض ورا التريلات حتى يحرركم ويحرر نسوانكم. والمسلسل الثاني دفعة لندن اللي اساء للقضية الحسينية، وانه شكو واحد يسمع قصيدة ويلطم على الامام الحسين هذا ايراني او ذيل، ترحون فدوى الايراني اللي جا قاتل ويانا. واي شخص عراقي يظهر بالمسلسل ينطونه دور يا اما حرامي او ما عنده غيره. على طار الغيره، كانكم نسيتوا هذا الراشدي. اي okay. لو نسيتوا اذا صار حادث بالشارع شو يسوون العراقيين؟ أبناء الحسين.